السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال بروميير اني كولاج. بعد ما ترينا لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام، ماشي وحده بزاف ديال لي بروبريتي باش كنعرفوا الباراليلوغرام، وان شاء الله في الاخر غندير لكم فيديو فيه الريزومي ديال هادشي كامل ديال الباراليلوغرام. دابا غندوزو لي كوادريلاتير بارتيكولي. اشنو هما هاد لي كوادريلاتير بارتيكولي؟ هما اللي قرينا في البريمير، هما لو زونج، كوادر، ريكتانغل، ان كاري، المعين والمستطيل والمربع. واش هما سي سون دي باراليلوغرام؟ وي. دي زيلاف كيقول لي استاذ هذاك راه مستطيل، هذاك ماشي متوازي الاضلاع. راه لو ريكتانغل، لو كاري، لو لوزونج سون دي باراليلوغرام، كلهم كيتسموا متوازي الاضلاع لان كلهم كتحقق فيهم الشروط ديال متوازي الاضلاع. فإلا خدينا مثلا المستطيل، المستطيل هو كل ضلعين متقابلين متوازيين، يعني حتى هو راه متوازي الاضلاع. دونك حنا قرينا دابا الباراليلوغرام، ولكن ركزوا معايا لان غادي يتخلطوا لكم، يعني كل واحد عنده المميزات ديالو بين الريكتانغل واللوزونج والكاري. ان ريكتانغل سي ان باراليلوغرام كي ان انغل دروا. المستطيل هو واحد متوازي الاضلاع ولكن عنده زاويه قائمه، يعني متوازي الاضلاع الا زدتي ليه زاويه قائمه كيولي مستطيل، كيولي ان ريكتانغل. دونك غنحاول نرسمو، ولكن ماشي بالطريقه باش كنا كنرسمو في الباراليلوغرام، حيت هنا خصني نحترم داك لونغل دروا. في الباراليلوغرام كناخذوا لونغل اللي بغينا، ولكن في الريكتانغل خصني ندير هنا زاويه قائمه. دونك هو الطريقه باش كنرسمو الباراليلوغرام، ولكن خصني نخلي هنا اونغل دروا، وديك الساعه كنهزو الكومبا وكنكمل. كنعاود نهبر عاوتاني هاد شويه هذا. دونك هذا سي ان ريكتانغل. A B D C. دونك ريكتانغل بالنسبه للناس ديال العربيه، ريكتانغل هو مستطيل. غير باش ما يتخلطش لكم كنقولوا ان تريونغل ريكتانغل. الا قلت ريكتانغل بوحده مستطيل، تريونغل ريكتانغل هو اللي كنقولوا على مثلث قائم الزاويه. دونك غنديروا ديفينيسيون. دونك غندير هنايا ريكتانغل donc définition. بدا شنو هو ان ريكتانغل، وديك الساعه نشوفو حتى هو المميزات ديالو. دونك ان ريكتانغل، ان ريكتانغل اشنو قلنا؟ هو متوازي الاضلاع، كان باراليلوغرام. باراليلوغرام qui a un angle, on va dire un angle droit. اللي كيقول لك باراليلوغرام عنده ان انغل دروا راه كيولي ريكتانغل. اكزامبل باش نوريكم كيفاش تعاملوا مع لي زيكزارسيس. اكزامبل غيقول لك مثلا سوا ا بي سي دي، soit A, B, C, D, un parallélogramme. شوف اش قال لك un parallélogramme. Un parallélogramme tel que, à la condition, tel que ABC par exemple égale à 90 degrés. C'est ce qu'on va dire. غنقول لك في لا كيسيون كاين لي لا ناتور دي كوادريلاتور ا بي سي دي، ولا كيقول لك مونطري كو ا بي سي دي اي ان ريكتانغل. اشنو غادي يقولوا لي؟ اون ا، بلا ما نرسمو، ما غاديش نرسم، اون ا بي سي، ا بي سي دي اي ان باراليلوغرام. هادشي كنقول ليه بلي راه باراليلوغرام.
et ABC égale 90 degrés l'angle ABC. دونك الا درتي هذا الشيء يعني انت راه فاهم شنو هو الريكتونغل، ماشي واحد اللي لاعب اللي غيجي غيقول لك ديريكت سي تان ريكتونغل ولا سي تان كاري. دونك ABCD est un rectangle. هذه اول حاجه نعرفوها اشنا هو الريكتونغل. دابا غنشوفوا مميزات ديال الريكتونغل، هادو لي بروبريتي ديالو. اول وحده هو ان الا خدينا لي دياغونال ديال في البارالوغرام، لي دياغونال سو كوب اون ميم ميليو. حتى هذا حيت هذا بارالوغرام، شنو اللي زايد فيه هو انا في البارالوغرام لي دياغونال ماشي بحال، ولكن هذا الريكتونغل كيكون عنده دي دياغونال دو ميم لونغور. نشوفوا الا عبرنا هذا الدياغونال هذا بحالو بحال ا بي، بحال باردون بحال بي سي. دونك لي دياغونال بي سي et AC ont la même longueur. دونك هذه بروبريتي الاولى اللي هادشي ما كاينش في البارالوغرام عاوتاني، ما عندوش لي دياغونال دو ميم لونغور. الا خدينا مثلا واحد البارالوغرام ملي كنرسمو ان بارالوغرام راه كنلقاو واحد الدياغونال كبير وواحد صغير، ما كيكونوش بحال. دونك هنا الريكتونغل هادو من لي بروبريتي ديالو. دونك بروبريتي 1 les diagonales d'un rectangle ont la même longueur. Les diagonales d'un rectangle ont la même longueur. Exemple. Donc là, خلينا مثلا إذا قال لك ABCD un rectangle، ABCD un rectangle tel que AC égale à 4 cm. وجا لا كيسيون قال لك calculer la distance BD. هنا شنو غادي دير؟ انت قال لك ABCD ان ريكتونغل، ها هو ABCD انا ما غنرسمش حيت ما قالوش لي نرسم. ABCD ان ريكتونغل tel que AC. دونك لو دياغونال AC égale à 4 cm. انا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف بلي دياغونال on la même longueur. Donc il a qu'un AC fait 4 حتى BD fait 4. دونك هادشي كاملو كنكتبو في لا جيستيفيكاسيون. Donc on a ABCD est un rectangle. اللي كنقول هادشي راه يعني راني فاهم est un rectangle. Donc BD égale à AC égale à 4 cm. Donc حتى BD كتكون فيه 4 cm. كاينه بروبريتي اخرى هو ان الا ما كان عندنا ان بارالوغرام، دونك قلنا في الاول ان بارالوغرام عنده اونغل دغوا كيعطينا ريكتونغل. وحتى الا كان بارالوغرام ما قالوش لينا لونغل، قالوا لنا بارالوغرام ولكن قالوا لنا لي دياغونال ديالو او لا ميم لونغور، يعني عطاونا واحد المتوازي الاضلاع. هذا مثلا قال لك هذا متوازي الاضلاع، وقال لك بلي هاد لي دياغونال elles ont la même longueur. انت غادي تعرف بلي مستطيل واخا ما هضرش ليه على لونغل دغوا، حيت ماشي دائما راه خصو يقول لك لونغل دغوا. الا قال لي دياغونال عندهم لا ميم لونغور اوتوماتيكمون انا غنعرف بلي سي ان ريكتونغل. دونك سي ان دياغونال. دونك بروبريتي 2 si donc si un parallélogramme a si diagonales ont la même
longueur. Alors, c'est un rectangle. مثلا هذا ما قالوش لك ما عطاوكش انجل هو هذا دابا قالوا لك ان باغيلوغرام ياك قالوا لي باللي بي سي و ا دي قالوا لي بي سي ايكال ا دي وهو باغيلوغرام بغيت نديمونطري ولا انت خاصك تعرف لان دابا كنعطيكم انا اسئله مباشره غير باش تفهم اما راه كيكون اللعب هادشي اللي غنشوفوه في لي زيكزارسيس ان شاء الله دونك شنو كنقولوا اون A, B, C, D. يتم A, B, D, C, pardon, هذا A, B, D, C ماشي A, B, D, C يتم باغيلوغرام. يتم باغيلوغرام. Et B, C ملي لي دياغونال عنده لا ميم لونغور دونك A, B, D, C est un rectangle. يعني نتمنى انه تستوعبوا هادشي وليتو كتعرفوا شنو هو الريكتونغل ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنهضروا فيه على لو زونج.